Choice ne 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 choice ne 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 aleluya Genevra ne me viod ne me bshiri ne mbeb ne vmais huwa Salat tasbihat bakir min an nahar al mubarak Uqaddim har al masih malik wa ilahi Wa arju an yaghfir li khatayai min mazamiri أبينا داود النبي والملك بركاته على جميعنا يا الله إلهي إليك أبكر عطشت إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وباسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه ابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعادة أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس لكن في ناموس الرب إرادته يلهج نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه وورقها لا ينتسر وكل ما يصنعه ينجح فيه ليسوا كذلك المنافقون ليسوا كذلك لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة ولا الخطاة في مجمع الصديقين لأن الرب يعرف طريق الأبرار أما طريق المنافقين فتوبى. هللويا.
تزجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل، قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى المسيح قائلين: لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم، والرب يستهزئ بهم، حينئذ يكلمهم بغضبه وبركزه يرجفهم: أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه، لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي: أنت ابني وأنا اليوم ولدت، سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض، لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا، تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية، هللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضب الرب فتضلوا عن طريق الحق عندما يتقض غضبه بسرعة. طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب، لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي: ليس له خلاص بإله. أنت يا رب، أنت هو ناصري، مجدي ورافع رأسي. بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبل قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت، لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص، وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني، تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل قدوسه عجبا،
الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا، الذي تقولونه في قلوبكم اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيرات، قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرسله الرم، أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرة نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد. يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديقين كما بترس المسرة كللتنا. هللويا. يا رب لا تبكتني بغضبك، ولا تؤدبني بسخطك. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب
فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونج نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكر ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزية سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما. لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها. من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا. شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجلي
شقاء المساكين وتنهد البائسين. الآن أقوم يقول الرب أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض، قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين، وإلى الظهر المنافقون حولنا يمشون. مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك؟ السالك بلا عيب في الطريق، والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا، ولا يقبل عارا على جيرانه. فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب. الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به، ولا يعطي فضته بالربا، ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباد. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت. قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم
كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لثابت لي أبارك الرب الذي أفهم نسجد للأب والابن والروح القدس السلام للكنيسة بيت الملائكة السلام للعذراء التي وردت مخلصنا السلام لغبرية للذي بشرها السلام لميخائيل رئيس ملائكة السلام للأربعة والعشرين قسيسا السلام للشاروبيم السلام للسرافيم السلام لجميع الطغمات السمائية السلام ليوحنا السابق العظيم السلام عشر رسولا السلام لأبينا مرقس الإنجيلي مبدد الأوساط السلام لستيفانوس أول الشهداء السلام لمرجرجيس كوكب الصبح السلام لجميع صفوف الشهداء السلام لبنطونيوس والثلاثة مقارا السلام لجميع صفوف لباس الصليب السلام لجميع القديسين الذين أرضوا الرب بصلواتهم أيها المسيح مالك نصنع معنا رحمة في ملكوت أيها النور الحقيقي الذي يضيء لكل إنسان آتي إلى العالم أتيت إلى العالم للبشر وكل الخالقة تهللت بمجيئة خلصني آدم من الغواية وعطقت حواء من طلقات الموت أعطيتنا روح البنوة نسبحك ونباركك مع ملائكتك عندما يدخل وقت باكر إلينا أيها المسيح إلهنا النور الحقيقي فلتشرك فينا حواس النور ولا تغطينا ظلمات الآلام لكي نسبحك عقليا مع داود صارخين نحو قائلين سبق أن بلغت عيني وقت السحر لأتلو جامع أقوالا اسمع صوتنا تعظم رحمتك ونجنا أيها الرب إلهنا حسب رافته يا الله المتم صانع الخيرات مدبر مختاري حسنا المدبر القوي
تشوق لخلاص ونجاة كل أحد بصلاحك. هيا لا نذل أنعم لنا بهذا اليوم ونحن بغير خطية، لنستحق أن نرفع أيدينا إليك أمامك بغير غضب ولا فكر راضي. في هذا الصحار سهل طرقنا الداخلية والخارجية بسترك المفرغ، لننطق بعدلك كل يوم ونمجد قوتك مع داود النبي قائل بسلامك. أيها المسيح مخلصنا رقدنا وقمنا لأننا توكلنا عليه. هما هو الحسن وما هو الحلو إلا اتفاق إخوة ساكنين معا متفقين بمحبة حقيقية إنجيلية كمثل الرسول، مثل اتباع على راس المسيح النازل على اللحية إلى أسفل الرجلين. يمسح كل يوم الشيوخ والصبيان والفتيان والخدام، هؤلاء الذين ألفهم الروح القدس معا مثلك صار مسبحين الله كل حين بمزامير وتسبح وترنم روحية النهار والليل بقلب لا يفطر. أنت يا أم النور يا والدة الإله المكرمة حملتي الكلمة غير المحوى، من بعد أن ولدتي بقيتي عذراء سبح وبركة، لأنه براتاته ومسرات بي والروح القدس أتى وخلصنا. ونحن أيضا نطلب أن نفوز برحمة بشفاعتك عند محب البشر البخور المختار الذي لبتوليتك صعد إلى كرسي الآب أفضل من بخور الشاروبيم والسرافيم. يا مريم العذراء السلام للسماء الجديدة التي صنعها الأب وجعلها موضع راحة لابنه الحبيب، السلام للكرسي الملوكي الذي للمحمول على الشاروبيم، السلام لشفيعات نفوسنا أنت بالحقيقة فخر جنسنا. اشفعي فينا يا ممتلئ نعمات لدى مخلصنا ربنا يسوع المسيح، لكي يثبتنا في الإيمان المستقيم وينعم لنا بمغفرة خطايانا بشفاعة والدة الإله القديسة مريم. يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا، ألوف ألوف وربوات ربوات رؤساء ملائكة وملائكة مقدسين.
موقف أمام كرسي ضابط الكون صارخين قائلين قدوس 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 بالحقيقة المجد والكرم يلقاني بالسالون بشفعة جمع صفوف الملائكة يا رب نعب لنا بمغفرة خطايانا آباؤنا الرسل قد بشروا في الأمم بإنجيل ربنا يسوع المسيح خرجت أصواتهم إلى الأرض كلها وبلغ كلامهم إلى أقطار المسكونة بصلوات سادات الآباء الرسل يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا أكان غير مطمح لك عنها الرب على جمع صفوف الشهداء أنقذهم وخلصهم أنهم التجأوا إليه وعيدوا معه في ملكوته بصلوات جمع صفوف الشهداء يا رب نعم لنا بمغفرة خطايانا قديسوك يباركونك وينطقون بمجد ملكوتك ملكوتك يا إلهي ملكوت أبدي وربوبيتك إلى كل الأجيال صلوات كفت ما صف لبس الصليب والأبرار والصديقين يا رب نعم لنا إلي النبي المتعفف وأيضا آل شعت الميز المختار المبشر العظيم في كرة مسمر مرس الرسول مدبر الأول أنت يا أم الله يا مريم العذراء اطلبي منه عنا يرحم جنسنا البطريرك العظيم أبونا أنبسويروس الذي أنرت تعليمه المقدس عقلنا أبونا المعترف أنبانيوس كوروس حارب عن الإيمان ضد الهراطقة وكل أبانا الذين أرضوا الرب بركتهم المقدسة تكن لنا حريصا بصلواتهم انعم لنا يا الله بمغفرة خطايانا واعطينا سلاما ورحمك يا إلهي غير محصى وكثيرة جدا يا رافة قطرات المطر محصى عندك جمعها ورمل البحر كائن أمام عيني فكم بالحري خطايا نفسي هذه الظاهرة أمامك يا ربي الخطايا التي صنعتها يا ربي لا تذكرها ولا تحسب أسامي من العشر اخترت والزنية خلصت والسليمين يا سيد ذكرت وانا أيضا الخاطي يا سيدي علم
أصنع توبتك.